السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مساء الجمال على كل حبايبنا في كل مكان. النهارده يا شباب هنصور من عند الطيور. طبعا في ناس كتير عايزة تعرف معلومات عن دجاج الوادي. هقول لك معلومات النهارده قيمة جدا ان شاء الله عن دجاج الوادي. طبعا انا صبرت فترة عليه لحد ما بقى ما شاء الله النهارده عمر 3 شهور. ما بحبش ان انا اتكلم على تجارب الاخرين، ولكن انا هكلمك عن تجربتي مع تربية دجاج الوادي. دجاج الوادي ده مبدئيا كده ليه اكتر من اسم. يعني ناس بتقول عليه الدجاج الحبشي، في ناس بتقول عليه الدجاج الفرعوني، وفي ناس بتقول عليه الدجاج الوادي، حسب بقى المسمى بتاعه. طبعا هو طير بري، يعني الانسان استأنسه وبدأ احنا نربيه في البيوت. طبعا هو لحمه شهي جدا، من اشهى انواع اللحوم اللي انت ممكن تقتنيها او تقتات عليها. طبعا الدجاج ده يا جماعه زي ما قلنا هو بيعيش في الغابات وفي الصحاري، وهو موطنه الاصلي افريقيا. فاحنا بدانا نستأنس الدجاجه دي. طبعا زي ما قلنا من اشهى انواع اللحوم. وطبعا في البيض ما شاء الله يعني بيبيض تقريبا حوالي 6 أو 7 شهور متواصله في السنه. دجاج الوادي يا جماعه بمميزاته ان هو يعتبر حارس للمزارع وحارس للبيوت. يعني لو انت بتربي مثلا سلالات، يعني مثلا انا مربي الحمام هنا يا جماعه اهون، وفي الجنب الثاني طيور البراهمه. فانا حاطه يعني تقريبا في الوسط. ليه؟ لان ده يعني بينقي التربه وبينقي المكان من الحشرات، ما بيخليش اي حشرات موجوده. دي ميزه من مميزات دجاج الوادي. كمان ميزه من مميزات الوادي يا جماعه ان الوادي ده يعني غير ان هو حارس، وغير ان هو بيقتات على الحشرات وبينظف المكان، فبيمنع اي فران، اي عرس، اي ابراص، اي حاجه تدخل المكان. هو بيصدر صوت، هو يعني بيصدر صوت بيخوف الحاجات ديت، بيخوف الحشرات ديت والكائنات ديت. الصوت بتاعه يعني بيرعب الحاجات ديت. ودي طبعا من مميزات دجاج الوادي. في عيب بقى يا جماعه من عيوب دجاج الوادي. دجاج الوادي يا جماعه من عيوبه ان هو صوته عالي جدا، وممكن يزعجك انت لو انت ساكن في مكان ومع اهالي او قصه زي كده. فهو صوته مزعج، يعني صوته عالي جدا وما ببطلش بقى لا ليل ولا نهار. هو هادي ما شاء الله دلوقتي هو، ولكن ساعات بيعمل اصوات غريبه. ودي طبعا من عيوب تربيه دجاج الوادي. فيفضل ان انت بتربيه في مزارع وبتربيه في اماكن منعزله. لكن لو انت طبعا ساكن وما عندكش، ما فيش جنبك جيران او حاجه زي كده، او محدش هيشتكي، فعادي ما عندكش اي مشاكل، ربي دجاج الوادي مفيش اي مشاكل. طيب دجاج الوادي برضه يا جماعه يعني بيبدا انتاج من 6 شهور يعني او 7 شهور، حسب بقى انت نوع التغذيه اللي انت بتغذيه عليها. طبعا احنا في الشهر الاول بنبدا نستقبل دجاج الوادي ده عادي خالص على العلف البادي اللي هو بروتين 21%. البادي بروتين 23%. 23% يا جماعه. شهر تقريبا، وبنبدا ان احنا نغير له العلف لحد عمر 2.5 شهر تقريبا او 2 شهر. وتبدا في الوقت ده من شهر لشهرين بنوكله علف 21% اللي هو العلف الكبير شويه. وبعد كده ممكن ان انت تربيه على اي حاجات بقى من منزل، زيادات اكل، بواقي اكل. هو ما شاء الله يعني بياكل اي حاجه، تربيته سهله زيه زي اي دواجن عندك في المنزل بتربيها. دجاج الوادي يا جماعه برضو في من عيوبه ان هو نموه بطيء. يعني مش نموه بطيء بقى بمعنى كلمه بطيء، لا، اللي انتوا شايفينهم قدامكم دولت عمر 3 شهور من عمر يوم. دلوقتي عمرهم ما شاء الله 3 شهور. ولكن النمو البطيء فين؟ ان ما بيشيلش لحم. يعني الديك ممكن يوصل 2 كيلو، 2 كيلو وربع كده. بالنسبه للبربره فبتوصل كيلو ونص، 2 كيلو الا ربع، كيلو وربع في الحاجات ديت. هو طبعا عباره عن يعني ريش، يعني هو شكله تحفه ما شاء الله، يشبه الطاووس. شايفين يا جماعه الريش بتاعه، جمال الريش بتاعه. هو طائر شكله جميل جدا. طبعا احنا قلنا ان هو طائر
يعتبر طائر مستأنس. تقول لي انت مربيه مع الحاجات دي ازاي؟ طبعا احنا مربين هند يا جماعه اهوت. الدجاج الهندي ان شاء الله هنكلمكم عليه برضه، هنكلمكم على معلومات كتيره عن الدجاج الهندي. ومربين معاه اللي هو الفيومي. انا كنت طبعا جايبهم كلك كده مع بعض، كانوا عمر يوم واحد وكنا مربينهم كلهم مع بعض وكبروا مع بعض. هنبدا بقى نعزل الفيومي وهنبدا نعزل الهندي عن بقيه الدجاج. يعني هنخلي كل حاجه لوحدها. طبعا الهندي ما شاء الله نفس الاعمار، 3 شهور ويعني واسبوع تقريبا في الحدود دون. ونفس القصه اللي هو الدجاج الفيومي. ما شاء الله الفيومي ده يعني لحم وبيض وحاجه، يعني حاجه جميله جدا. يعني مين يقول ان دول 3 شهور؟ النتايه البربره ان شاء الله يعني بفضل الله اقل من شهر وان هي تبدا ان هي تحصي او ان هي تبيض، لان هي خلاص الشحم مر خالص اهو. ان شاء الله تبدا ان هي تبيض عندنا. طبعا ده كان فيديو سريع كده عن تربيه دجاج الوادي. اتمنى تكون انتوا استفدتوا بالفيديو. ما تخلش علينا باللايك لو استفدت من الفيديو. اشوف الشكر على خير. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.